مبروك الفوز، مبروك مبروك التتويج، مبروك اللقب. شيل يا طويل العمر، امام البرصا تسقط انت وتاريخك. هذا الموسم كل شي ما نخليكم حالفين، كل شي ما نخليكم، نحشها حش، كل شي نشيل ورانا، لا كاس الملك، لا كاس السوبر، لا الدوري الاسباني، لا كل شي ما نبقيكم بطولات هذا الموسم، كل شي. اسبانيول الابن العاق خطيه نوبه شدوا وياه من يمان. شنو حاط عقلكم يا الطفل هذا؟ ايش بيكم انتم؟ ما تستحون؟ انت ايش كبرك؟ ايش عرضك؟ عمرك 33 سنة تضرب بهالطفل هذا، ما تستحي بقد ابنك هذا. هذا ولو بخير صير احسن منه، مو تضرب بيه حيل انطرد. طبعا كالعادة ملك التوقعات ما يخفيكم بالاحداث والتوقعات وكل شيء يصير قبل المباراة. ايش قلت لكم انا اليوم؟ وارجع الفيديو قبل وشوف. تحياتي واشواقي.